اهلا بيكم في قناة افكارينو. انا مارينا. النهاردة هنتكلم عن ازاي تشرح درسك بطريقة مبتكرة وجديدة وتبقى جذابة للمخدومين ب5 طرق. بس قبل ما ابتدي باول طريقة لازم تعرف حاجة مهمة قوي، ان وسيلة الايضاح هي انت، مش الحاجة اللي انت بتعملها. انت كخادم انت وسيلة ايضاح للمخدوم، انت خادم وسط مخدومين، مش مجرد فقرة ساحر والاطفال يبقوا مبهورين بيك والله، لكن مش معاك هدف. فانت لو هتعمل تجربة او وسيلة ايضاح ومش معاك هدف توصله للمخدومين، يبقى لازم تراجع نفسك كويس جدا. هنبتدي باول طريقة جديدة لشرح الدرس، هي طريقة السكتش بورد. السكتش بورد دي ادواتها بسيطة جدا، عبارة عن لوحة وقلم ثابت يبقى لونه اسود ترسم بيه الحاجات الاساسية، ويبقى معاك باقي الوانات مختلفة عشان خاطر ترسم بيها باقي الاحداث. ايه اهمية السكتش بورد؟ السكتش بورد بيجذب عينين الطفل وعينين المخدومين للوحة طول الدرس، بيبقوا عندهم اشتياق يا ترى الرسمة دي هتطلع ايه في الاخر، ويبقوا عايزين يعرفوا ايه نهاية القصة. فانت كده بتشغل تفكيرهم وتركيزهم عليك وعلى اللوحة طول فترة الدرس وطول فترة القصة. ايه شروط السكتش بورد؟ السكتش بورد اللي بستخدمه بيبقى عبارة عن لوحة. انا هشرح كأن دي لوحة، ما ينفعش اجيب اللوحة واول ما ادخل الفصل اعلق اللوحة على طول، لا ما ينفعش. ليه؟ هقولها بعدين. دلوقتي انا معايا لوحة بجهزها ازاي. انا مثلا هشرح درس الوصايا ال10 او اسرار الكنيسة ال7، فببقى عارفة كام خانة انا عايزاها او كام خانة انا هرسم فيها. فانا اول حاجة بجيب اللوحة وبسطرها او بقسمها بالطول وباخد خط في النص، فانا بكون حوالي 10 خانات على حسب ما انا هشرح الدرس. ده بيبقى الشغل ده كله بالرصاص، وبعد كده انا بمسح الرصاص عشان تبقى الرسومات واضحة ومنظمة. السكتش بورد مش بيعتمد ان انت تبقى فنان او مبدع في الرسم عشان خاطر الاطفال يقولوا واو، لا، دي بتبقى حاجات بسيطة جدا ومجرد مخطوطات او حاجات خطوط بتطلع منها رسمة معينة. طيب انا مثلا خادم مش بعرف ارسم خالص، فانا هعمل ايه؟ مثلا انا برسم الرسمة الاساسية موجودة في اللوحة بالاسود، وبعدين برسم الرسمة اللي انا هرسمها قدام المخدومين بالرصاص، وباجي قدام المخدومين بمشي على الرصاص وكأني رسمت قدامهم على طول. ودي انا قلت ليه ما نعلقش اللوحة اول ما بندخل، لان انا ممكن ابقى رسم حاجات بالرصاص مش عايزة المخدومين يشوفوها، وفي نفس الوقت اول ما ادخل الفصل لو علقتها الاطفال هيتجمعوا حوالينها وممكن يقطعوها او يرسموا عليها ايا كان. فالافضل ان انا قبل ما اشرح بالظبط اعلق اللوحة. ودي كانت اول طريقة من طرق شرح الدرس اللي هي السكتش بورد، وانا عاملة فيديوهات كتير لشرح دروس كتير في الكتاب المقدس بالسكتش بورد، هنلاقيها في الشانل على الفيسبوك، هنلاقيها في الشانل على اليوتيوب او على الصفحة في الفيسبوك باسم افكارينو. دي كانت اول طريقة وهي طريقة السكتش بورد. تاني طريقة لشرح الدرس هي طريقة التجارب اللي هي بالمواد الكيماوية. في منها نوعين، في تجربة طويلة ان انا استخدمها في شرح الدرس كله، وفي تجربة صغيرة ممكن استخدمها كتمهيد في الدرس في البداية بس. فدي نوعين من التجارب، وانا عملت فيديو بيشرح ازاي اعمل تجربة من الالف للياء وتطلع ناجحة جدا، هتلاقوها في الايفون. ودي كانت تاني طريقة لشرح الدرس وهي طريقة التجارب. تالت طريقة لشرح الدرس هي عبارة عن السكتش أو مسرحية، ودي مش احنا بنقدمها كخدام، احنا بنخلي المخدومين هم اللي يقدموها. ازاي؟ مثلا قصة الابن الضال أو قصة يونان، فبجيب كل الأحداث أو سواء في الحدث أو في القصة، سواء في كانت حيوانات أو جماد أو إنسان، بطلعه كل واحد ياخد شخصية من العناصر بتاعة الدرس، وباقي المخدومين اللي مش واخدين اي شخصية هيبقوا كأنهم مؤثرات زي الجو. مثلا في قصة يونان هبت عاصفة شديدة، يبقى كل الاطفال الموجودين هيعملوا صوت العاصفة، الموج بقي عالي او صوته ايا كان، يبقى كل المخدومين هيعملوا المؤثرات الصوتية، وبكده يبقى كل المخدومين اشتركوا في نفس السكتش وهيبقوا مركزين جدا. الراوي هو هيبقى خادم الفصل، هو اللي هيشرح بطريقة سهلة جدا ومبسطة، والمخدومين هم اللي هيمشوا على حسب الكلام بتاع الراوي. وبكده دي تالت طريقة لشرح الدرس وهي طريقة السكتش أو المسرحية. رابع طريقة وهي عبارة عن ألعاب.
في ألعاب كتيرة جدا تكون هادفة وتخص لدروس معينة، فأنا هنزل لكم ألعاب لكل درس وتكون هادفة تنفع كتمهيد قبل الدرس. دي كانت رابع طريقة. خامس طريقة ازاي احفظ المخدومين الآية بكل سهولة وما يملوش معايا ويبقوا مركزين جدا معايا. الطريقة التقليدية ان انا اقول وهم يقولوا ورايا دي ما بقيتش محبذة جدا لدى المخدومين، فعشان كده انا هعمل لكم طرق اكتر من 30 طريقة لحفظ الآية عن طريق الالعاب. العاب مختلفة ينفع اعملها جوه الفصل، والعاب تانية ممكن اعملها في مساحة كبيرة ويبقى فيها حركة. فانا هنزل لكم العاب ازاي تحفظ الاولاد الآية بطريقة سهلة جدا وبسيطة. يبقى احنا دلوقتي قلنا 5 طرق مختلفة ازاي اشرح بيها الدرس واخلي الاطفال عندهم انجذاب ومنتبهين جدا معايا في الدرس طول الوقت. شكرا ليكم واتمنى ان انتوا تشجعوني دايما. ما تنسوش السبسكرايب واللايك على الشانل في اليوتيوب، وتابعوني في كل فيديو جديد. باي باي.